ابوك لما يسألك على مود يعرف تحبه لو تحب امك، واللي يحب امه وابوه يخلي like. اقول لك وليدي، اريد اسالك سؤال. اسأل بابا اسأل. منو تحب اكثر، اني لو امك؟ ولك يا رجال لا تعلمه هيجي، لا تعلمه هاي السوالف، يفرق بيناتنا. رجاء انت لا تتدخلين، خل اسأله للولد يحبني اني لو يحبك انت اكثر. لا بابا، انا ما افرق بيناتكم، احبكم اثنينكم، اثنيناتكم احبكم. ها، يعني هسه انت ما تفرق بيناتنا، اثنيناتنا تحبنا مو؟ زين، سؤال: اذا اني رحت للبصرة، امك راحت لبغداد، انت وين تروح؟ اذا انت رحت للبصرة انا اروح لبغداد. ليش تروح لبغداد؟ شو مسوي لك انا؟ ليش ما تحبني؟ لا بابا، انا ما افرق بيناتكم، احبكم اثنينكم بس.